عليكم اخوتي المشاهدين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة ومبروك عواشركم، والله يدخل علينا وعليكم بالصحة والعافية وطول العمر ان شاء الله. واللي عنده شي امهات وابهات الله يخليهم له، واللي عنده شي وليدات الله يخليهم له، اللي ما عنده شي الله يرزقه، واللي مشاو الله يرحمهم ويدخل عليهم الرحمة والمغفرة في هاد العواشر. مرحبا بكم فيديو جديد في قناتي شيوات ربيعة. بغيت نشارك معكم اخوتي الدجاج بالشعريه الصينية. بقاو معايا بتشوفوا المقادير وطريقه التحضير. عندي الدجاج ها هما عندي مغسولين مفروكين بالليمون ومقطرين في امان الله وحفظه. عندي الشعرية الصينية ها هي. بغيت نعمل معاهم القوق معلب، sauce tomate، الميز، الزيتون، المعدنوس، الثوم، القزبر، الزيت، زيت العود، زيت المائدة، البصل، الليمون مصير، سكينجبير، الملاح، الخرقوم، الكيمون، البزار، راس الحانوت، الجوزة، الزعفران، شوية د ازير، شوية د الحبق، شوية القرفة. سديت اخوتي البابريكا او فلفل الغبرة او التحميرة والخرقوم نسيتو. دابا بقاو معايا باش تشوفوا الطريقة كيف النية. نعمل شوية الزيت، عملت زيت المائدة ها هي، غنزيد شوية الزيت العود، غنعمل التوابل كاملة. نحيد هاد الليمون صيار وغنعملهم كاملين. هانتوما غنزيد القزبر، والمعدنوس، والثوم، sauce tomate، غنعمل كلشي مع بعضيتو باش كيجي داكشي بنين غزال كيحمق. خلط هادشي مع بعضيتو، جميع العناصر مع بعضيتها باش كتدخل بعضها كتجي ألذ وأجمل ذوق. هانتوما انا عملت واحد الكويس ديال الماء صغير، ونرجع نخلط هادشي هاد العناصر مع بعضيتها، تجي خوتي غزاله كتحمق. نتوما خوتي دابا باش ندخل فيهم هاد التوابل حسب شقيتهم هيدا، باش ندخل فيهم التوابل كاملة باش كيجيو مزيونين كيشهيو. نزلهم هنايا في المول. حنا تبارك الله العائلة كيعجبهم هاد الشيء. غنشرملهم كاملين وغنحطهم هيدا في المول. كندخل لهم هاد التشرميله هنايا باش كيجيو لذاذين رائعين كيستحقوا التجربة. سجلوهم لشهيوة رمضان. نتوما كتعرفوا رمضان صاحب الشهوة، صاحب المأكولات، غزال. نتوما دابا غندخلهم في الفران، غنغطيهم وغندخلهم في الفران. نتوما خوتي دابا غنغطيهم بهاد ال papier ديال الكوزينه، غندخلهم في الفران. نرجع معكم باش نشرمل هادشي اللي باقي لي، وغنتبع معاهم بالعصير، العصير د القرع. وانتم بقاو معايا حتى النهايه باش تشوفوا كلشي. انتم اخوتي انا كنت غنعملها في المقله هيدا، ولكن قلت انا نسهل المأموريه، نعملها هنا في المقله وتشحر وتسهط بالربيع بكل شيء بالقوام كامل. من بعد غنزيدو مكونات اخرى كاملين. وديك الساعات مع الدجاج كيطيبوا في الفران، وديك الساعات نعمل كلشي مع بعضيتو ونردهم يتحمروا في الفران، ومن بعد نشوفوا الشكل النهائي. الطبق الجميل غيجي جميل وعظيم غزال. دابا نخليه يتشحر ومن بعد نرجع معكم اخوتي. قطع فوق منهم هاد اللوينات، هاد الليمون المصير حتى هو كيعطي البنه، كيعطي اللذه، وكيجي هائل غزال ما تشبعوش منه. نحركو هنايا يدخل في هاد الشرميله. هذا غنزيد هاد القوق، هاد الميز حتى هو كيعطي اللذه ديالو. كنحرك هادشي يدخل مع بعضيتو، يتلذذ يتبنن يجي غزال. بعد نزيدو هاد الشعريه الصينيه حتى هي عاود كتعطي اللذه ديالها، كتجي غزاله خوتي. نتوما كتجي كتحمر قلويا نتوما غزاله خوتي. نتوما شو على اللوين جا فيها المذاق ما نقول لكمش، جات كتحمق كلشي، جات كتحمق شهية. دابا غنخرج المقله الدجاج، المول الدجاج، وغنعمل هادشي ونردها تحمر في الفران. جات غزاله خوتي، طريقه اسهل واروع. كده كده بالعقل صافي. دابا غنجبد ال moule ديالي باش نعوض هادشي مع وعطيتو باش تحمر مره واحده. نتوما خوتي دابا طيبت كلشي باش ما يديش الوقت بزاف، ديال الوقت شويه دغيا كيطيب دغيا كيوجد. الانسان مزروب للخدمه، مزروب للدراسه، مزروب لاي حاجه. دغيا كنعمل له هيدا، هو طاب، دخلو الفرن ياخد الوجه ديالو وصافي. هو الطبق طايب، هو واجد، ها واجد. صافي، دابا غنعمل فيه الدجاج. نعمل فيه الدجاج تمام. صافي، دابا غنردو يتحمر ورجع معكم. نتوما خوتي نقطع له هاد الرويس هذا على حسب كتجي غزاله، كيجي بحال avocat، كتجي خاطره كنحمق. واخا ما يبغوش العيال ياكلوا القرع او القرعة، كياكلوها بالعصير ما كيفكروش ديالاش، وهي كتجي بحال avocat. ثم دابا غنعملها في الطنجره، غنعملها الطيب، نعمل لها الماء، نعملها الطيب ساعة ترجع معكم. نتوما انا رديتها، دابا غنغطيها ونخليها طيب. نتوما خوتي انا طيبتها ودابا عملتها في batidora باش ان شاء الله غنمشي نطحنها la farine في ال prise ورجع معاكم. نتوما خوتي دابا غنزيد هاد الدانون بالبنان، كيجي غزال بنين، كيخثر العصير، كيجي ثقيل غزال بحال زعزع التوته، توته تطوان، الزعزع شمالي. وغنزيد له جوج د الباني. غنرجع نطحنو باش نشوفو الشكل النهائي مرة. نتوما خوتي جا غزال كيحمق الصراحة، جا ثقيل زعزع ما نقولكمش كيف جا. نتوما اللي بغى خوتي يعمل له السكر، انا تكفيت غير بالسكر الدانون مع الحلاوة ديالها حتى هي كتكون حلوة وصافي. نتوما خوتي غنزينها بالكركاع. نتوما خوتي هاد الطبق ديالي، الطبق ديالي الجميل، الطبق ديالي مزيون. دابا باش حيت عندي الدجاج محمر بالشعريه الصينية، دابا غنزوقو بالزيتون، نزيد له الزويتنات باش عاود كيتكمل الطبق. نتوما غزال، صحة والراحة. إذا عجبكم هذا الطبق المزيون والطبق الرائع، ما تنسونيش بال like وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد اخوتي، وشكرا بزاف. وها التابع ديالو العصير ديال القراع، قراع ودانون وبينيه، كيجي غزال. وبالصحه والراحة للجميع، كنشكركم بزاف.